اليوم غنهضر على التاثير ديال التنفس من الفم على الشكل ديال الوجه ديالك. في الاخر غنعطيك بعض النصائح باش تصلح ما يمكن اصلاحه. مما هو ملاحظ هو الكائن البشري عنده جوج بلايص يقدر يتنفس منهم، الفم ديالو والانف ديالو، ولكن التنفس الدائم من الفم كيدير لنا بزاف ديال المشاكل، بحال التلف ديال العضلات ديال الوجه اللي كنهضر عليه اليوم، بحال اعوجاج ولا الاكتظاظ ديال الاسنان، بحال المرض ديال السكري. التنفس من الفم يقدر يدير لك مرض ديال السكري، غن développer هادشي من بعد. اليوم نخليو راسنا في الوجه وفي الشكل ديال الوجه ديالك والعلاقة ديالو التنفس من الفم. الفم ديالنا عنده دور اساسي هو الادخال ديال الاكل وديال الماء. فاش كنستعملوه بشكل دائم لادخال الهواء، هنا كتولي عندنا واحد الحالة مرضية اللي سميتها ال mouth breathing، هي التنفس من الفم. واللي عنده مع l'anglais راه غنخلي الدراسة اللي خديت منها هذه المعلومات هذه في الوصف، يقدر يقراها ويقدر يبحث بزاف على هذا الموضوع، يقدر يقراها ويتفرع مزيان في هذا الموضوع. في هذا الفيديو غنعطيك غير العناوين الكبيرة والباقي عليك انت تبحث. OK، دابا الحل، شنو هو الحل لهاد المشكلة ديال التنفس من الفم؟ غنشارك معك التجربة ديالي ديال اكثر دابا من عامين وانا كنتنفس من الانف ديالي، بعد ما كنت واحد الانسان كيتنفس ديما من الفم ديالو. علاش؟ حيت بكل بساطة كان الانف ديالي ديما مسدود وكان عندي حساسية ديال donc نيفي ديما في الحالة ديال الانسداد، donc كنضطر انني نتنفس من الفم ديالي. لكن كنتي انت بحالي غادي نعطيك واحد ثلاثة ديال الحوايج اساسيين باش تفادى هذا الشيء كامل. اول حاجة غتحل المشكل ديال الانف ديالك. الا كانت عندك حساسية والنيف ديالك ديما مسدود، كنصحك بهاد جوج الادوية اللي غادي يعاونوك مزيان. الاول سميتو Xyzal والثاني سميتو Otrivin. غنخليك التصويره ديالهم، ما غاليينش بزاف، غادي تستعملهم للانف ديالك باش يتحل، باش تضمن واحد التنفس optimal على الاقل. ثانيا خاصك تعتاد على التنفس من الانف ديالك. عارف الاول تجيك صعيبة، انا شخصيا باش نعتاد على هادشي شريت واحد اللصقه كنت كنديرها ديما فاش كندخل للدار، كندير واحد اللصقه على الفم ديالي باش نبقى نتنفس غير من النيف ديالي. مع الوقت وليت inconsciemment غير واعيين كنتنفس من النيف ديالي وديما الفم ديالي مسدود. ثالثا هي الرياضة، وبالضبط الجري. علاش الجري؟ حيت كيحسن الاداء ديال الرئة والقلب، وهادشي غادي يعاونك في عملية التنفس. كاين بزاف ما يتقال، حاولت نختصر التجربة ديالي في هاد البدعة ديال الاسطور هادو. كنتمنى تكون فاتك في شي حاجة، وحاول تقلب مزيان في هاد الموضوع.